السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في القناة ديالي منظمة ام هداية. مرحبا بالاخوات اللي انضموا للقناة، ما تنساوش تابونوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. كما كتشوفوا معايا يعني ان شاء الله كنعمل طريقه بناء الغرز، نتمنى تكون واضحة لكم. هكا كنعمل بناء الغرز بعدا على حسب الغرزات اللي عندي، على حسب العدد الغرز اللي خصني واللي غيكفوني في الخدمة. عندنا 1 2 3، هذه هي الرابعة. كنتمنى تكونوا تفاعلوا مع الفيديو واشتركوا في القناة، ما تنسوناش بشي like وشي commentaire زوين باش هكا تشجعونا. طبعا ان عجبكم المحتوى ديالنا. ها هي الغرزات عندي دابا هنا 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5، هنايا 5 ديال الغريزات. كيفاش نخدمو راندات بالاسهم. من بعد ما كنديرو طريقه بناء الغرز، الغريزات اللي عندي جبرتو ديالي بحال هكا، نضرب هنا في الثوب، جبر هاد الخرزه كنضرب فيها، بحال هكذا كنضرب في الثوب الغرزه الاولى، هذه هي غرزه الثانية الاولى. بعد ما كنضرب في الثوب هاد الثانية، هاد الثالثة، ها الرابعة، ها الخامسة، ها الغريزة السادسة والاخيرة. اذا عندي هنايا 6 ديال الغريزات، 6 ديال الغريزات. كنعاود نضرب هنايا في الثوب هكذا، كنضرب الغريزة الاولى، الثانية، كنخلي الثالثة، كنضرب في الغرزه الرابعة، ثاني كنضرب الغرزه الاولى، الثانية، كنضرب في الثوب، كنضرب هاد الغرزه الاولى، كنضرب الغرزه الثانية هكذا. هاد الخيط اللي عملت هنايا كنعمر فيه 2 غرزات، عاوتاني كنضرب هاد 2 الغرزات اللي عندي هنايا، الاولى هذه الثانية، عاوتاني كنضرب في الثوب، كنضرب الغرزه الاولى، كنخلي هاد الغرزه هذه الثانية، كنضرب هاد الغرزه هذه باش كتحلي هاد العوينة، وكنخلي هذه وكنضرب هنايا، كتبقى لي غرزه من هنا وغرزه من هنايا، كنضرب في الثوب، كنضرب هاد الغرزه الاولى، هاد الخيط هذا كنعمر فيه 2 غريزات، هاد الخيط حتى هو كنعمر فيه 2 غرزات، ها هما العوينة ديالنا شتيهم، ها هما. كنتمنى يكون واضحة لكم. بقات لنا غرزة واحدة من هنايا، واحدة من هاد الجهة وواحدة من هاد الجهة، حتى هي كنضرب فيها بهاد الطريقة. كنرجع نضرب هنايا في الثوب، كنرجع نضرب في الثوب، كنخلي هاد العوينة، كنضرب في هاد العوينة عاوتاني. كنضرب هنا صافي، كنخلي هاد العين وكنضرب في هاد العين. ها هي هما تكونوا لنا دابا 4 ديال العوينات. هذه كنسموها خدمة نصف الكوزه او الخدمات ديال اسهم. بحال هكذا، ها هي كتجينا هذا الشكل هذا، اولا نقدروا نسميوها الجزء الاول من الكوزه. هذا هو الجزء الاسفل كيكون من الكوزه ديالنا بحال هكا. ها هي العوينة الاولى، الثانية، الثالثة، عاوتاني هنايا شفتوا كيفاش كتجي. غادي نحط لكم ان شاء الله كما شفتوا معايا في الصورة المصغرة، وان شاء الله نكمل معكم الخدمة. طبعا الى عجبكم الفيديو نكمل لكم الكماله ديال الخدمة.